كريستيانو رونالدو هو واحد اللاعب خطير، ما كاينش شي لاعب بحالو، وبطبيعة الحال خطير. انا ما جيتش وقلت خطير حيتاش خطير جات معاه من الاخر. هو بغى يدير شي حاجة جديدة، نافس على كل شيء، واخا تزقل ليه كاس العالم هو اللي باقي خاصو. المهم كان المنافس والعدو الشرس الوحيد ديالو هو ليونيل ميسي. لما نافسو دابزو تقاتلو، هذاك دي تشامبيونز ليغ. مع العلم هذا راه ميسي تحشات ليه في هذا، رونالدو فايتو في لي تشامبيونز ليغ. قال ارا اش غندير باش ندير شي حاجة ما دايرها حتى واحد. فتح la chaîne ديال اليوتيوب، ايه شتي فيسبوك ما قلنا والو، الانستغرام ما قلنا والو، يوتيوب حتى هو سي كريستيانو لا، ولكن معليش فتح وبغيت هو يدير التبادل هذاك الشيء. ولكن نسيت بان رونالدو مشهور، فتح القناة في الصباح، في العشية تسلم الدرع ديال 10 المليون، ما عطاوش هو داك الدرع ديال 100,000، خدا ديال المليون نيشان واحد، ومن بعد خدا ديال 10 المليون. السيد في 48 ساعة وصل 33 مليون، اوه 72 ساعة وصل 40 مليون. بزاف الله يديك كريستيانو علينا. خلي الميسي فين يلعب 50 مليون. دابا خاص ميسي دابا يفتح شي la chaîne ويتنافس هو وياه. وشنو دابا بارطاجي وطاغيو لينا ميسينا في التعاليق باش يشوف حتى هويا ويعرف بان رونالدو راه فاتو. دابا كنتخيل دابا رونالدو دابا على النهاية ديال المسيرة ديالو، جهدو كاع عام اخر ولا عامين يلعب كاع كاس العالم ديال 2026، محال واش يدي، هو راه غيلعب باش يدي كاس العالم. مع العلم راه كاس العالم ديال 2022 ما كانش كيلعب، كان احتياط. غيلعب دابا باش المهم كان واحد الفرصة وان غيسالي بدا يوجد دابا، بدا كيدرب فهمتي، باش يبدا يدير سميتو عليه هذاك الشيء ديال روتيني اليومي باش يلاه يوجد لعبات. هذا صح السيد ويلي، حنا فاتحين قناة عام دابا ديال الايام، يلاه وصلنا 2000 abonnés. دخلوا عندنا القناة ما تنساوش، من هذا المنبر دخلوا عندنا القناة، حتى حنا عندنا قناة في اليوتيوب، مرة حنا باش نطلعوا شوية ونديروا روتيني اليومي. هي ديك رونالدو كيوجد دابا باش يدير رونالدو باش يدير روتيني اليومي. ميسي تا هو راه غيبدا تا هو دابا، مرتو شافت مرت الاخر، ماشي مرتو هذيك بحال هكا شافتو وهي تقول لي نديرو هذيك وتحت البا وكلشي كيتهنى. اول لاعب واقيلا غيدير شي قناة في اليوتيوب، ما عرفتش شكون عطاه الفكرة، ولكن كانت فكرة زوينة يعني باش نبعدو حنا من ذاك الروتين وندخلوا باش سميتو يخلق واحد الجو ديال التنافسية. كانت فكرة لا باس بها. تنساوش تدخلوا عاد رونالدو راه باغي باش تابونا، فهمتوا ولا لا؟ المهم هو هذا. المهم طاقيو ميسي تا هو باش يشوف الفيديو، طاقيو باش تا هو يشوف الفيديو ويفتح قناة بحالو بحال رونالدو. وقيلا محال واش فرنسا سيد 40 مليون abonnés، اسرع يوتيوبر في العالم، وعلى مر التاريخ وفي تاريخ اليوتيوب واحد المدة ديال ما واصلاش حتى 5 ايام وصل 40 مليون. انا كنعطيه من هنا تقريبا 5 ايام 10 ايام غيكمل شهر، غيكملها مع 200 مليون لاصقه نيشان واحد. عقلوا عليها فين قلتو. وغيكون اول يوتيوبر في العالم، اول يوتيوبر في العالم غادي يوصل، غادي يحقق الدرع ديال 100 مليون. ما كاينش شي يوتيوبر حققها. دابا رونالدو مني كان لاعب تزقل ليه كاس العالم، ولكن ما غيتزقلش ليه الكاس ديال 100 مليون. شتي دابا ديال 100 مليون. المهم دار شي حاجة. دابا راه ما بقاش اللاعب كريستيانو رونالدو، ولا اليوتيوبر كريستيانو رونالدو. ما تنساوش تدخلوا عندو تابوناو في هاد الصفحة هادي باش تدفعوا معنا حتى حنا الكروسه. تشارو، يلا تهلاو دوزو.